ولدي سونيك جاه الجوع، وطبعا انا ما غاديش نخليه بالجوع، غادي نوض نخلط ليه الماكلة ديالو مزيان وندفيها باش ما ياكلش ماكله باردة، ونبدا نوكل فيه بشوية بشوية. كيف ما كتشوفوا سونيك هو هذا الوليد الزوين ديالنا تبارك الله، هو غادي كيكبر. لان هاد البلاصة هادي فيها البرد بزاف صراحة، البرد كيكرفص الوليدات الصغار. انا داير ليه البوليستير وكنت داير ليه la ouate فاش كان صغير، المهم dépanné سخون، ولكن كيبان ليا ماشي bonne idée ان الواحد يربي الفريخات فاش في البلاصة اللي تكون باردة بزاف. انا كانوا عندي فريخات في مدينة اخرى ما كانش عندي هذا المشكل، وهاد المدينة هذه فيها البرد بزاف، donc تكرفصوا واحد شوية، mais الحمد لله. احنا دابا مسحنا ليه بالكلينكس باش ما يتوسخش، وكنجي نوكلو الدراري بهاد الطريقة ديما. وقيت الغدا ملي جا كنخرج من الخدمة وكتجي كنطير نوكلو، نعاود نرجع عاوتاني، وفي العشية عاوتاني نجي نوكلو ومهلي فيه الله يخليه ليا.